ودي أسأل كل شخص داخل في علاقة محرمة، أسألك بالله، هل أنت راضي عن نفسك؟ طيب معليش، هل أنت راضي أن أختك المصونة تكون داخلة في علاقة محرمة؟ ترى حتى البنت اللي تكلمها عندها أخ وعندها أب كمان. طيب كيف ترضى على خوات الناس الشيء اللي ما ترضاه على أختك؟ أنت كذلك اللي قاعدة تخوني تربية أهلك وإخوانك. ما سألتي نفسك يوم من الأيام أنا ليش قاعدة أسوي كذا؟ ما سألتي نفسك عن سبب خيانتك لربك وأهلك؟ إيش المردود؟ إيش المقابل؟ شوية كلام حلو ولا شوية كلام غزل؟ وترى كل كذب في كذب، وحتى لو كان حقيقي فأنا أضمن لك وأراهنك أن النهاية بتكون هي النهاية المعتادة، النهاية اللي صارت لكل البنات قبلك. بتنتهي العلاقة ويروح يتزوج واحدة ثانية وانت تجلسي في حسرة وتأنيب ضمير طول حياتك. لذلك تداركي نفسك من الآن واقطعي كل علاقة محرمة، وتذكري أن من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. كذلك أنت يا صاحبي اتق الله، لا تهتك أعراض الناس، وتذكر أن حتى أنت عندك أعراض، وأن اللي ما ترضاه لأهلك وخواتك لا ترضاه لأهل الناس وخواتهم. السلام عليكم.